السلام عليكم ومرحبا بكم. معكم مول الاشهار، قناة ديال العقار كتمنحكم باش ديروا اشهار للعقار ديالكم، سواء كرا ولا بيع، كيف ما كان العقار، ارض، شقه، منزل، عماره، فيلا، جزيئه. ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الواتساب 06 35 76 37 27. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. إذا شقة للبيع في مدينة الدار البيضاء، مدخل أنيق، برطمة كتكلم على راسها، روعة، ال finition غزالة تبارك الله، ما عندي ما نقول فيها. يعني كل حاجة اللي غادي يحتاج الواحد يصلحها فهي راه مصلوحة، مولاها خاسر عليها ميزانية كبيرة، يعني طايحة عليه أكثر من الثمن اللي غادي اللي طالب، والثمن غادي يفاجئكم اللي غادي تشوفوه في آخر الفيديو. الثمن جد جد مناسب. إذا شقة هي هذه تبارك الله غزالة، واللي عنده شي شقة بحال هذه في الدار البيضاء أو لا خارج الدار البيضاء، أو لا عنده منزل، أو لا عنده فيلا أو أرض باغي يبيع، ما عليه إلا يتواصل معايا عبر الواتساب في القناة. الرقم ديال القناة هو اللي كتشوفوه في أعلى الفيديو، اللي هو رقم قناة اللي هو 06 35 76 37 27. أما الرقم اللي كتشوفوه في الأسفل فهو الرقم ديال مول هاد البرطمة هادي. إذا اللي بغى مزيد من المعلومات يتواصل معاه. برطمة تبارك الله كتحمق من الداخل، finition رائع، وهاد الثمن اللي غادي نقول لكم في آخر الفيديو ما كاينش في السوق، يعني ما كاينش تلقاش بحال هاد البرطمة بال finition ديالها. كوزينة حتى هي كتحمق، هانتوما غادي تشوفوها. إذا نزيدو نشوفو باقي المرافق. إذا هنا الطواليت والحمام، الطواليت ها هي en face، والحمام ها هو معزول بالزاج بوحدو، ها هو بالزاج ما كيبينش، غير الواحد يدخل يتحمم، ولا بغى يستعمل شي واحد الطواليت راه يمكن يستعملها. إذا هذا الدوش الرشاش ها هو واضح فيه كلشي باين. إذا غادي نزيدو هنا واحد شوية عاود باش نشوفو الغرفتين والكوزينة. إذا الغرفة الأولى هي على اليمين، الغرفة الثانية في جنبها، en face مع هاد الغرفة اللي كنشوفو دابا كاينة الكوزينة اللي هي مطبخ. لاحظوا بلاكارات encastrés في الحيط، صراحة كتحمق، برطمة غزالة في ال finition ديالها. إذا راكم عارفيني اللي متبعني، راكم عارفيني ملي كتكون شي برطمة تستحق نمدحوها راه كنمدحوها. الغرفة الثانية لاحظوا مشمشة تبارك الله، ماليها دايرينها على شكل صالون، على شكل جليسة. إذا هانتوما ال finition من فوق، قبص les spots، وهنا التلفازة ها هي encastrée اولا معلقة في الحيط. وما تنساوش ديروا لنا اعجاب like في الاخير ديال الفيديو، مع هادشي باش غتكافئونا الناس المتتبعين ديالنا اللي كيتفرجوا، غتكافئونا غير بال like، واللي عنده شي groupe اولا العائلة يتبارطاجي معاهم هاد الفيديوهات ديالنا، فغادي يدير فينا واحد الخير كبير. اذا هنا كوزينه تبارك الله، كلشي تبارك الله فيها كامل مكمول. بلاصة ديال الثلاجة هي، بلاصة ديال الفران ها هي لتحت، بلاصة ديال ال four ديال الطيابه هي الفوق، كلشي encastré. بلاصة ديال ماكينة التصبين، كاين المجوره لتحت، بلاكارات الفوق. كل حاجة تبارك الله في بلاصتها. إذا حتى الزليج حتى هو نوعية ممتازة. لاحظوا إذا هنا لاحظتوا أن ماليها دايرين chauffe-eau ديال électrique ديال الضو. وهنا ديما كنصح الناس باش في البارتمات، خاصة البارتمات، فيديروا chauffe-eau électrique. باش يامنوا حياتهم وحياه ولادهم. اذا غنخليكم مع هاد الصور، هذه صور جميلة، وغادي نعطيكم المعلومات نعاودها لكم. شقه للبيع في ابراج سيدي عثمان، جات في عمارة من 4 طوابق، قريبه لجميع المرافق بلا ما نذكروا المدارس، المقاهي، الى غير ذلك، المساجد، الحمام، كلشي قريب. المساحة ديال البارتما 53 متر، جات في الطابق الثاني، والثمن هو 36 مليون قابل للنقاش. وهذا الثمن انا متاكد ما غاديش تلقاو بحالو في مدينة الدار البيضاء، بهاد الشقة، بهاد الروعة، بهاد ال finition، ب 36 مليون وفي الطابق الثاني، فيستحيل انكم غادي تلقاوها. اذا في الاخير ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فرصة قادمة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.